يا ولدي يا ولدي أحمد، سمعنا سماع طيب ما شاء الله، إنك ما شاء الله تبارك الله جبت درجات طيبة في الاختبار، فإيش صحة الكلام هذا يا ولد؟ أيوة يا أبوي الحمد لله، كل بفضل الله ثم فضلك وفضل أمي. الله يبارك فيك يا ولدي. ايوه كده يا شيخ، فرحتني. طالع لي ابوك ما شاء الله تبارك الله عليك. عشان كده خد هذه هديتك، 3 ريال ينطح ريال. إيش هذا؟ 3 ريال؟ أصوم وأفطر على الفصلة. ايش تقول يا ولد؟ عيد الكلام، ايش تقول؟ لا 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 يا أبوي ولا شيء، الله يعطيك العافية. المثل اللي قبل شوية قالوا ولدي أحمد أصوم وأفطر على بصلة، بحسب إني ما سمعته. المثل هذا قصته إنه يقول لكم في رجال كان في رمضان يدور على الموائد الرمضانية، كل يوم تلاقيه في مائدة يفطر. وفي يوم من الأيام سمع إنه في مائدة برا الحي شوية بعيدة، وكانت هذه المائدة يعني تجيب أحسن الأكل، أكل بيتي مرتب. فقرر إنه إيش؟ إنه يروح له. المهم هو في الطريق سلوا كده ظرف واتأخر، أدن عليه المغرب وما وصل. فلما وصل تمام لقى بدأوا الناس خلاص قدهم فطروا وقاموا، فجاء سأل الناس قال لهم أنا جاي من مكان بعيد، هل في فطور عشان أفطر باقي؟ المهم دوروا له كده فجابوا له صحن ما في إلا بصل. قالوا له والله هذا اللي بقي. فقال طالع كده في البصل وقال أصوم وافطر على بصلة. وهذا هو المثل. وقصته إنه الشخص بعد ما يجتهد ويسوي شيء كبير وينجح ما يلاقي أي جزاء، حتى الجزاء اللي يجيله شيء بسيط، يعني شيء لا يذكر بالنسبة لتعبه وجهده اللي قام به. أتمنى إنه المثل يكون وصل ليكم، وراح أزود هدية الولد أخليها 5 بدل 3 ريال عشان لا يزعل. ونشوفكم إن شاء الله بكرة في مثل جديد من أمثال عم وليد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.